لانه انت طبخت احلى طبخه. الله يا الصوت. ما تحطي تسوي اغاني حلوة. في حضني ضمنا. Hello guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ Yes. Hello guys، انا ماشي من هون لانه شكله ما الي محل بالقصة. شيب من كثر ما عندنا المقطع. يا جماعة اللي شايف شعري تعرفوا فيديو نزل على قناتنا، بتعرفوا شو صار، شيبتني، بعدين بحكي لكم القصة. اليوم طبعا حبيت اعمل فيديو مع انس واصاله قبل ما يسافروا لانه هذا اخر يوم لهم بالاردن. Wow. ف it was crazy، يعني كان كثير حلو عن جد وكثير مبسوطة اني تعرفت عليكم. Oh my God، والله نحن بالاكثر. على فكرة ما شفناك منيح، يعني ما النا هون كم يوم ما هو انتوا 3 ايام، في حد بيجي 3 ايام بروح؟ والله كان يومين. في مشوار قريبا ان شاء الله على عمان يكون هيك نطول فيه ونشوف عمان عن جد. بحر ميت، بترا، وادي الرام. طلع عيوني نفسي اقسم بالله انه بس اطلع، بس نعمل بس نعمل شغله والله. جماعة عن جد والله ان شاء الله يعني next time بس تيجوا عنا عن جد رح نعمل شغلات كثير. ان شاء الله ان شاء الله والله متحمسين صراحة. كمان اهل عمان قديش كويسين عن جد، ما في مثلهم. Wow، يعني حسيت حالي بيونسي. يلا الركض كانوا كثير security وهيك، يعني زي الجو زي عن جد. زي عن جد. Okay طيب يا جماعة، انا سالتكم على انستغرام ايش بتحبوا اسال انس واصاله. اوبا، يا حبيت تكونوا جزء من هذا الفيديو فحطوا لي شوية اسئلة نار. الله يستر. Okay نشوف شو اول سؤال. لا انا بحاول. Okay السؤال كان انه ممكن في المستقبل تجيبوا baby جديد؟ No. Yes. No. Okay لا، الله اعلم. هلا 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 الله اعلم بس لا هلا لا اكيد هلا خلص. احنا كان هدفنا انه يكون في 2 babies ورا بعض، يكون اعمارهم قريبه لاعمار بعض، بعدين خلص بقى الثاني مع نفسه. عليك لانك انت عم تفيق الليالي. يا رب ما يتخانقوا بعد هذا الفيديو. لا احنا تخانقنا فورا قبل هالفيديو وفي الفيديو وان شاء الله بعد. لا ان شاء الله لانه لا لا عم نمزح والله عم نمزح. قال لك لو ما عم تمزحوا كذابين. انه يعني هلا حاليا ما عم بتفكروا. Okay maybe لقدام. Yes. شو بدهم احلى من انس احسن من نوا وميلا؟ الله خلص بنت ولد خلص والله ختمناها. على فكرة والله كان حلمي انا وصغير انه يكون عندي بنت ولد. تخيلي اذا حبلت كمان يعني gender reveal شو حيكون؟ عندي فكرة حلوة. جد؟ Okay بس خلص انا توبه 3 بلالين وراح اعرف شو اللون قبل ما يدخل. شو الاشياء اللي ممكن تاثر على علاقتكم؟ البنات. لا عم بمزح. الخيانة، الكذب، النفاق. هاني خلص نترك بعض. الغرور، الفلوس، الشهرة، كل شيء. اجيتي بوقت غلط. عن جد انا اليوم مو يومي ابدا. اكثر يوم ضغط عندهم كان اليوم. نشرح ليش نحن هيك. Okay يا جماعة، من الاخر اللي عم بيصير انه نحن هلا بالاوتيل وفي كثير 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 من عيله انس اصاله موجودين تحت، ونحن ممنوع ان احنا ننزل، وكثير متضايقين وحاسين حالنا وقحين انه نحن كثير سيئين، نحن ما عم نقدر ننزل، فعم نتخانق مع الكل على اساس نحن نقدر ننزل، ولكن ما قدرنا ننزل. فهذا اللي صار. عرفتوا ايش الجواب هلا؟ هم نفسهم يشوفوكم بس جد مش قادرين. ما توقعت يصير هيك انه ننحبس هون وما ننزل. جماعة جد جد مثل ما بصراحة. Okay خلص بعدين بنحكي. Okay جاوبت على السؤال صح. ايش كان الافضل بالنسبة لكم، حياتكم قبل ال social media ولا بعد؟ ما لحقنا قبل. بلا كيف ما لحقنا قبل؟ بلا قعدنا لين ما اجت ميلا. ما فرقت كثير عن بعضها يعني شوفوا نحن بالبيت ما فرقت لانه نحن موجودين يعني بعاد، نحن لحالنا بنصور بالبيت وبين بعضنا وما لنا كثير على الحكي. بنحس حالنا يعني بامريكا او كندا انه احنا بنعمل social media، يعني انه بس عم نلعب. بس لما نرجع على الدول العربية بتحسوا لانه هم عايشين في لوس انجلوس يعني، فهناك ما في كثير يا ما في fandom يعني. نحن هلا حتى عملنا قناة كثير هادي، كثير هادي، عايشين بالجبل، gated، مسكر، كل شيء ما بيقدر يعني، عرفتي كيف؟ Securities لهم وهيك حركات. لا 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 ما هونيك. Next question. Next. كيف تعرفتوا على بعض؟ Wow انا كثير حابة اعرف. عمل حاله ما بيعرف. احنا دائما البنات بنتذكر هاي الشغلات بس هم لا. Ask him about your anniversary ما حيعرف. لا انا بعرف. جد؟ على فكرة انا كثير لو ما عمل فيديو منه ما كان عرف. انا اطلع من هالفيديو. احمد ابو الرب، ممكن لو سمحت تيجي تساندني؟ انا كثير عم يصير فيهم غلط فيني. No والله جد. انا بتذكر كل شيء والله بتذكر. متى ال anniversary تبع ال wedding؟ 25/2/2018. ايمت كتبنا الكتاب؟ 25/4/2017. Go check it. انا ما بعرف. صار ساعة بمدح فيكي، بمدح بالبنات. لا على فكرة اذا انت اجيت قعدت هون جنبي بتبين. معقول؟ مستحيل بحجم. تعال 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 تعال، والله احنا بنحبك اقسم بالله. الله يخرب، okay احنا ما بنحبك ابدا. الله يخرب. انا مرتاح، لا تخافوا. Okay so. انتوا كيف تعرفتوا على بعض؟ Social media، سناب شات. على سناب شات، سناب شات. شفتي ابو الرب يعرف. احكي لهم يا احمد. حاضر كل فيديوهات سناب شات. احكي لهم. ما انا كنت ايش عشان اعرف كيف امشي طب اموري. قرب قرب على الكاميرا. تمشي امورك ليه؟ ليش بدك تمشي امورك؟ بدي اعرف كيف انت تعرفت عليها. عشان أنا تتعرف على وحده؟ اه. مين هي اللي تعرفت عليها؟ أنا ليش قعدت هون؟ هو اخر واحد على الشمال كان يضل يتبهدل. Next question. Yes. اول ما فتحتوا YouTube channel كنتوا تتوقعوا انه انتوا توصلوا هاي المرحلة او انه تكونوا بهذا ال position؟ Nope. انا ما توقعت، بس امنت. امنت فيه. امنت امنت امنت. شعر بدني. على فكرة انا by the way مو قاعد على الكنبة. ابو الرب، من يوم ما دخلت انت شلت يعني المي والكهرباء والاضاءة وال electricity وكل شيء عن A tornado flew around the room. اللي صار ان انا امنت لما شفت ال talent اللي موجود عند اصاله، وانا عارف قديش انا بقدر اشتغل واتعب، فلما يكون فيها ال connection ده لازم تنجح، فالحمد لله يعني. ما شاء الله عليكم صراحة. احكي شكرا شيء يا هي ليه ما تقولي شيء؟ شكرا، يعطيك العافية، الله يعطيك. عادي. انتوا ما خليتوني احكي. Okay خلص احكي يلا. ما ستر حلقكم. Okay okay okay. Thank you honey انك قدرت بقدراتي، مع انه انا نفسي ما قدرت. انا لشغلة واحدة، لانه كنت مفكرة في كتير ناس بيغنوا، في كتير ناس charismatic. انا اصلا مفكرة يوتيوب واحد بيدخلوا مشان يشوف طبخه او ياخذ فلوس. No، ولا كنت مفكرة. جد؟ والله. So انا كنت اصلا بس ادخل يوتيوب مشان اشوف recipes. Look at you now. Yes. احسن recipes باليوتيوب كلها اصاله. وانت طبخت احلى طبخه. الله يا أصالة. ما تحط تسوي اغاني حلوة؟ شو قالت؟ قال امتى حتعملي اغاني حلوة؟ فكرت الطبخة حلوة. انت ما فهمت النكتة؟ انه اغانيك مو حلوة فما رح تعمل اغنية حلوة. معك. لا انت ما بصير تعمل، انت ما بصير تمدحيني. مشان ينزلوا في حساب. Oh no no. Yeah, you know، فاهمة لعبة اليوتيوب. هذا سؤال انا بدي اساله مني الكم. Okay. What's your first impression عني، او ايش اول انطباع اخذته عني؟ You're pretty. I liked your eyes. Thank you. They're hazel. Also, I thought you kind of look like me. جد؟ I don't know. أربعة أربعة مع بعض. Oh wow. يا والله في شوي. أنا Guys, وياك شو عم نعمل بهالفيديو؟ انا كمان حبيت عينيك. دقيقة، عم تشوهوا سمعتي. لا بس صح سنة لحظة، لما بنات يحكوا عن بعض you're pretty بيكونوا انه cute، لما انا احكي لانس pretty هيك انا غلط، في شيء غلط، ليش؟ الوان. يا اخي ليش عم تسأل؟ سؤال كثير سهل، ايش first impression؟ هي جاوبت انس. طيوبة وبتمنى لك جد جد جد، يعني لما شفتك قلت انه ان شاء الله حتكوني من الاوائل في ال social media. My first impression was the video تبع ايش. ايوه شش، بس لا جد وكمان talented ما شاء الله عليك يا صبا. Yes. والله هاي شهادة هيك حبروزها هون. No no no، جد جد جد. Oh honey, welcome back. انا وين رايح؟ لا لا، السلامة، لا والله صراحة يا احتاج زلمة. ظهري وبتعرفوا الواحد. يعني جد. احنا مبسوطين يا الله فيك. أحمد. خلاص برجع. لا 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 لا. تخيلي قديش فتحت مساحة لما احمد طلع. Yeah. Wow. مستحيل. انت So هلا انتم بعد الاردن رح تروحوا على Egypt، مصر. مصر، صح. وبعديها وين رح تروحوا؟ صراحة كان في كتير شغلات مجهزة، ولكن بعد اللي صار في الأردن حسينا إنه نحن مش كتير جاهزين. جاهزين. ما كنا متوقعين اللي صار. فانه هلا بدكم زي تاخذوا شوي break. نجهز الفريق، نجهز كل شيء محتاجينه، يكون تكونوا في ready. شغله. Yes، لانه اسوء شيء بالعالم انه انت تجي على مكان وكثير ناس يكونوا متحمسين انه هن كانوا يشوفوك او يكونوا حواليك او يتصوروا معك، وبعدين تجي وتخذل كل الاف من الناس وانت بس ليش؟ لانه ما اتفقت مع الجهة الفلانية بكير، او ما اعطيت خبر للشيء الفلاني بكير. نحن فكرنا ما بدنا جايين الناس يزعلوا. Yes. احنا ما نكون جاهزين. فاظن حيكون في مثل break بعدها، بعد القاهرة، وبعدين ان شاء الله حنرجع ب tour يكون متكامل جد، كلياتكم لما صراحة I تجوا can't wait تشوفونا ان والله. شاء الله. لانه كثير في لكم ما شاء الله fan base، فيعني الحمد لله. السؤال قبل الاخير، شو اكثر صفة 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 بتكرهوها ببعض؟ دائما بجاوب على هي. شو اظن أكتر الناس صفة؟ صاروا يعرفوا شو اكثر شيء؟ صاروا شغلتين. Okay شغله واحدة. لا خلص قولي اذا شغلتين، وانا رح اقول عنك شغلتين. خلص خلي هالفيديو كله، كل انس الفيديو. بفضل يتفرج نتفليكس لحاله ولا معي. يا جماعة اصلا المسلسلات اللي بتحضرها دائما بيكون في واحد خان وحده، واول ما يخلص الفيلم انا بضلني 9 ساعات بعد اقنعه انه مو انا اللي خنته لهذاك البني آدم. انا شوي. اقسم بالله ما عم بمزح. خلينا، الافلام انعملت من قصص صارت. بيقول لي لا وانت عم تحضر اشياء. انا ما عم لك لا، انا عم لك انا ما عملت هالشيء هذا. مثلا لما نشوف فيلم في خيانة بقول له شفت ليش ما بيصير هيك، يصير مع هيك، بيقول لي لا هاد بس فيلم مستحيل يصير هالشيء. هيك صوت انس. صح، هو صوته اصلا اخف مني. اصلا هيك ما بيصير. okay okay، المهم انا مو انا اللي خنت اي حدا بالفيلم، فيعني لا مشان بس هيك فينا نتعلم يعني. بنتعلم، بس مو ضروري كل ما احضر فيلم اخذه انا كانه فيلم وثائقي، هو فيلم هبل، هو هطل. فاهم. honey، ما في فيلم بتحضريه الا 1 star قد ما هو تافه. وانا بعطيكم اليوم movie تحضري. خلص، وفيه تمام. cheating. يعطيك الف عافيه. بحب cheating ورعب. يا انا كمان. yeah. okay انس، انت ايش ما بتحب في اصاله؟ انا عايش horror movie مع حاول. اصلا. انا عم ليه عم تغطي وشك كانه انا بنزل فيك ضرب؟ honey honey، حبيبتي حبيبتي، شوفي، صحيح نحن زعلانين انه ما قدرنا ننزل نتصور مع عائلة انا صاله، بس مو ضروري تتبهدل انا على الطريق، عرفتي شو قصدي؟ طب شو خلص. بتكره فيني؟ ولا شيء حبيبتي، انا كل شيء بحبه فيك. هلا حتبيني انا وحش. okay خلص، انا بكرهك انت كلك على بعض. شو بدك؟ هيك بين متواضع وانا الشريره. قول انك بتكره شيء. okay بكره فيك شيء. لك شو بكره باصاله؟ شو؟ انه اصاله بعض الاحيان بتكون لا مباليه، يعني مانك مبالي، يعني مانك Careless, like, careless careless. بشغلات معينه. انا بظن انه هي مهمه، انه هي مثل مهمه. شو؟ يعني خلص ما في دخل في شغلات. خلص ضل after the video. After the video. So اخر اشي طلبوا منا إيه. انه نغني انا وياكي. اوه okay، اطلع Your انا song. هلا. Your اطلع song. يلا okay، رح اطلع هلا. bye انتوا غنوا. انس. يلا. so رح نغني طول ما احنا سوا. اول مره Together. بغني duet. جد؟ yeah. okay so like part part, okay? So you start. I'm nervous. No, don't be. okay جاهزين؟ Yes. انا عايشة علشانك وانت بتتنفس عشاني. دلوقتي بدأ ربي يقول خلينا سوا على طول، اليوم وبكرة احلى لو إنا مع بعض، ما بتوفي بحقك كلمة شكرا، معاك يسهل الصعب. Oh my god. طول ما احنا سوا الفرحة تملى القلب، بالحب ارتوى وردي إلنا بالدرب، واللي بكرة نستنى عيون مشتاقة تلقى، طول ما جوانا حب في حضن يضمنا. Wow, we actually sound good together. اكتبوا تحت بالكومنتات اذا حابين نعمل duet مع بعض. بصراحة يعني اول أنا مرة بعمل بجرب. duet وصوتنا لابق مع بعض. yeah وبعدين انا كنت خايفة انا اطلع فوق وانت تنزلي no، انا وياكي على نفس الطبقة على فكرة. Yes. okay guys، هذا هو الفيديو اليوم. انس come come، هاي high five بالنشيط. okay guys، اعملوا like لهذا الفيديو، هاي قناتهم تحت يعني هو احمد of course نشيط بيقدرش. يعني. لحظة، احمد نشيط ما بيقدر ما يكون في اي فيديو. لا لا لازم. okay guys، شيليه هاي شيليه هاي بالمونتاج، أحمد والله نشيط. شيلوه شيلوه. Thank you so much أنا صالة family. Oh my god, thank you so I love much. you so much والله يعني. عقبال قناتك توصل من اعلى القنوات على اليوتيوب، وبحب الكل. حبيبتي، oh my Yes God. guys, like the You're the video, support her and share، like و subscribe وحبشتكنات و YouTube channel بال description. okay. wow جد thank you so much بحبكم صبا. كتير. Thank you, thank you, thank you, we love you, thank you. Bye.